مساء الخير عليكم، ان شاء الله تكونوا لاباس. اليوم راح نديرو ان بان ترك، فطائر تركيه. اللي واحد اللي ما عندوش الخبز في الدار ولا كان الابو ولا اي حاجه، سي ان بان تري فاسيل ا بريباري. حندوزو ديريكتومون لي زانغريديون اللي عنده. حنسحقو 500 غرام دو فارين، 500 غرام فارينه. حنسحقو خميره تاع البولونجي، اون كويير سوب، مغرف تاع البولونجي، مغرف كبيره مغرف صغيره تاع لوفيور شيميك، مغرف كبيره تاع السكر، مغرف صغيره تاع الملح، نص كاس تاع زيت، نص كاس تاع حليب، ونص كاس تاع ما. ولا مارغرين حنسحقو 100 غرام. هنا فيما يخص لو ديكور، ماشي الديكور، لا فارس هايليك، معدنوس وشويه فروماج. هنا بور لو ديكور جلجلان وسانوج معاه. حنجوزو ديريكتومون لا بريباراسيون. حطو كامل لي ليكيد الا فوا. الويل نص كاسه، انا الكيسان تاوعي كبار، ما درت لهمش فريمون لا مواتي، درتهم قل من لا مواتي. نتوما حكموا الكاس تاعكم وميزوريو نص. هذا حليب دافي، ما دافي. حنديرو الخميره تاع لو بولونجي. كيما قلت لكم سي ان بان تري فاسيل ا فير. الواحد كيما يكونش عنده الخبز في الدار ولا تو سويت يجوز يوجدو في اون دومي اور ميم با 20 مينوت او عنده ان بان فري و تري بون. عندنا اون كويير سوب تاع سكر بيان رومبلي. فوالا نخلطو كامل لي زانغريديون. فوالا نزيدو لا فارين فور ا ميزور، نطموها بلا فارين. فوالا دوكا نزيدو لا مواتي ونحبس ونزيد الملح باش متقتليش الخميره. هاوليك مغرف تاع قهوه تاع ملح، ومغرف تاع قهوه تاع خميره تاع تاع الحلوى. نخلطهم. لا نزيد لوطخ مواتي اللي خليتها. وردوا بالكم شويه على لا فارين، باسكو كل فارينه كيفاش، اذا تشرب واذا ما تشربش، على حسب لا كاليتي تاع لا فارين. هنا قلت لكم حطيت 500 غرام، خليت شويه. دوكا نخدمها داخل لو ريسيبيون تاعي، ما نخرجهاش كامل. فوالا مازالت كولونت، نخلوها ابين كولونت، نزيدو لها داك شويه. فوالا خلوها تلصق شويه، ما داتش 500 غرام كامل، خليتها هكذا كومشع بيان بون. نعجنها هكذا بلا ما نخرجهاش كومبليتمون، نخليها داخل. فوالا لا باتارني وجدت. خلوها تخمر واحد 10 مينوت. لو طون غا دوبلي دو فوليوم. عندها الخميره تاع لو بولونجي، عندها الخميره شيميك. فوالا طريه، سورتو با يابسه، ما لازمش، لازم فريمون تكون ابين كولونت. نغطيوها. نخلوها تريح 10 مينوت. هنا دوكا خلاص وجدنا لاباط. نجوزو لا مارغرين ديالنا. هنا قلت لكم كان عندي 100 غرام دو مارغرين، حنقسمها على زوج. حندوب 50 غرام ونخلي 50 غرام هكذا. فوالا ندوبها دون الكاسرول. بور لا فارس نجوز نميكسي اونفا بلا فورشات، نعاون شويه روحي هكذا، وندخل كامل لو فروماج في المعدنوس. هايليك هذا المعدنوس مع الفرماج خلطناه. هاي لاباط تاعنا طلعت، وذوبناه لا مارغرين وزدناها ابار 50 غرام، وهي 50 غرام محطوطه اون كوب. هايليك لاباط كيفاش تخرج. نديغازيها تري ليجير.
في فريشه. هنا يخرج لكم 4 بان فيتي، وهذا البان يطيب على طاجين. اونتر طون راني حطيت الطاجين تاعي يسخن، حنسحق لا فارين باسكو تلصق لا بات. حنفتحها اون بودان ونقطعها على 4، نخرج 4 بول ونبدا نخدم ديريكتومون. فوالا هاي لا بروميير بول هاكا نخدموها، راها تريح هنا. هذه اللي ان بو بوتيت نزيد لها كبيره هنا. عينكم ميزانكم هذه المرحله. هلا راهم اون فورم، خليهم يريحوا 5 مينوت 5 دقائق ونعاود نولي عندهم. هلا هم ريحوا، نجبدها شوف كيفاش دات لي بول. نفتحها بالغولو سيو نفتحوها تري فين رقيقه، مخلولهاش ليبيسور بزاف. بعد هذا شويه نغاديو لا فورم روند. دوك تشوفوا لا فاصون كيفاش نديرو التوريق تاعو، une façon très simple à la turque bien sûr. شفتوا كيفاش رقيق. فوالا فوالا دوكا ندوز ندير لها لاص ديالها من قبل، ندير لها مارغرين دايبه ونفين بيليكول كترش بزاف، ندير كامل على لاباط نمشيها. نجوز لا فارس، اذا حبيتو زيتون تقدروا ديروا، اذا حبيتو بصل تكتوكا اوسي سا مارش. انا جي بريفيري نكون سامبل. اذا عندك غرويير اوسي سي encore mieux. On va essayer de faire marcher comme la pâte, la farce. هكذا on a bien étalé la farce مع عندناش الفرماج. نروحو لا مواتي نبداو نقطعو. فوالا ونبداو نلويو هكذا يخرج ان فيتاج بلا مارغرين تاع الفيتاج، بلا ان فيتاج فريمون اكسترا. ندورو في ميزور ونغلقو لا باز باش ما تخرجش من التحت. هكذا ان كورني فورم دو كورني كي نلحقو لهنايا. on va souder, on va bien fermer, on va souder l'extrémité. نحكموها هكذا ونسيو نرجعوها اون بول. ودوكا تعاود تريح لو طون نكملو لي 3 اللي بقاو ونعاودو نرجعو ليها. فوالا راني درت 2 بات لا ميم فاصون. دوكا ندير هادو الزوج دون اوتر فاصون. نحكم لا بول، نحكم الجلجلات، نحطوه على لو بلون دو طرافاي باش يلصق فيه، يلصق كامل عليها سورتو منو. ونحلها با ترو فين هادي، خاطر حنسحق حنديرها كشغل بان ساندويتش. فوالا je garde la forme ronde.
ولكن مقروش. فوالا هذا ما نديروهاش بزاف ترو بلا، كون عندها شويه ليبيسور. لا ميم شوز ندير لا مارغرين. ندير لا فارس سونطرال. اللي ما يحبش معدنوس ما يديروش، يدير غير الفرomاج ولا الجوده ولا ديجا. فوالا بهاد الطريقه. ونجي نغلقها هكا بهذه لا فاصون، ونخليها تريح هكا. هذا كي يجي نقطعوه يخرج فارغ الداخل ومفخفخ، هذا يجي مورق. دوكا لا ميم شوز مي بالساندويتش. نلصق الساندويتش على لاباط. فوالا شويه فاري ونحلها دو لا ميم فاصون ونفرسيها لا ميم شوز. كيفاش تجي فوالا لا ميم شوز لا مارغرين. نفرس ونسيد بين التعليب. ونعلقه de la même manière que tout à l'heure. نخلوها تريح. اونتر طون راني وجدت الطاجين او سخن، نعاود نولي الاولى اللي خدمتها هاي ريحت. دوك نفتحها ديريكتومون. j'utilise la farine toujours. نروح tout doucement avec مع يدي بيديا باش ما تتقليش لافاش، ما تتقليش لاباط. فوالا باش نخدم بالرولو فو با اتر بروسك. هذه ليتاب. دوكا جو ترافاي افيك لو رولو tout doucement. نكمل avec la farine. هذا سي ان بان فيلتي. شفتو كيفاش يبان المعدنوس؟ يبان شغل اون سبيرال او داير. خليها خشينه شويه لاباط، خليها واحد 1 سنتيمتر. كي تجي طيب ترفد 1 سنتيمتر او توتال. فوالا هكا. ندوها للطاجين. فوالا غنرفدها هكا تو دوسمون وندوها للطاجين. فوالا نخلوها فريمون افو دو ناقصه ونقلبوها شاك فوا. دوكا نحكمو لو مورسو دو بور تاعنا 50 غرام هكا، نحكموه وندوبو عليه ديريكتومون باش تطرى داخل لاباط. اشاك فوا نقلبوها ما نخلوهاش تحمر على جهه من جهه مازال. فوالا يعني نقلبوها. شتو ابل تحمر برك شويه برك اورانج نقلبها وهكا في مزيان حتى طيب. ما تديش بزاف وقت تاع طياب. وهذه كاع لا كونتيتي في 5 دقائق نطيبوها لي 4 بان ديالنا. نقصو مليح الغاز. لما ندير طاجين يخدم بلا كريبيير تاني تنجح ولا لا بولا.
فوالا تاخذها لي لادوبيو. شوفوا لا ميم شوز منا ومنا، نحيها ندير لها ان بو دو بور ولا ميم شوز مع كامل اللي بقى. هاوليك لو بانتور بعد ما طاب فوق الطاجين كيفاش يجي بيان حمر. نقطعو لكم باش تشوفوه كيفاش يجي بالخيوط. شفتوا فريمون فويتي با فويتي تاع الصح. يبانو ورقه ورقه، كل وحده تبان وحدها. هادو اللي درناهم بلورون وهذه اللي درناها ساب. شوفوا كيفاش تبان، كان ساندويتش ديريكتومون، خفيفه ما فيها والو. هذه بالساندويتش وهذه بالجلجلة. ما تنساوش الاشتراك في القناه، كلنا لايك وجيم ولا جيم.